بسم الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. مرحبا بكم في la deuxième partie من tutoriel pour réaliser une visite virtuelle 360 sur le logiciel Panotour. Donc كيف شفنا في la dernière fois شفنا كيفاش نامبورتيو هاد les photos 360، كيفاش نورغانيزيوهم، كيفاش نرونوميوهم، وكيفاش نديرو الريغلاج ديال la prise de vue par la vue par défaut. دونك اليوم غادي نحاولو نشوفو كيفاش هاد لي ستيل. دونك هاد لي بوين اللي درنا اولا هنا نشوفو لي زابارونس ديالهم كيفاش خصهم يبانو في لا فيزيت فيرتويال. دونك غادي نجيو ستيل، وهنا على اليمين غادي نجيو للسبوت، ستيل دو سبوت. دونك لي سبوت ديالنا هما هادو. غادي نجي وغادي نحاول نبدل هادوك لي سبوت بواحد الموديل اللي كيعجبني انا بيرسونيلمون، اللي هو هذا الموديل ديال ميتال ايماج انيماسيون. ابخي خاصني نزيد في هاد لي ستيل دوطخ بلاغين ولا دوطخ فونكسيونمون اللي فاش نبغي نشوف هاد لا فيزيت فيرتويال ديالي في ان سمارت فون. غادي نبغي انها تكون كتاخد تدي لا بريزون كونسيديراسيون ديال الجيروسكوب، وكتكون ونقدروا ندوز منها المود في ار، المود فيرتوال رياليتي، الا بغيت ندير السمارت فون ديالي في شي كاسك ديال لا فيرتوال رياليتي. دونك اول حاجه غادي نجي الكونترول يوتيليزاتور، وغنزل هنا لا بارتي اللي فيها جيروسكوب، نحاول نكليكي على جيروسكوب، نحل لا بارتي اسباس دو ترافاي، وهو تزيد عندي هنا لو جيروسكوب. اوكي دونك جيروسكوب هنا تيقول لي لو بلاغين جيروسكوب permet à l'utilisateur de contrôler la vue en déplaçant son mobile ou sa tablette. Mode de gyroscope du gyroscope. قال لك واش utiliser les données de mouvement d'appareil et données du capteur, ou là utiliser les données orientation appareil. Donc حنا غادي نخليو لو شوا par défaut باش يكون عندنا لو موفمون ديال لاباراي اون كومبينيزون مع لو دوني ديال الكابتور ديال التليفون باش يكون عندنا بلوس دو بريسيزيون. بيريفيريك كونسيرني، هنا عندكم لو شوا ديال البيريفيريك، واش بغيتو هي لي تابليت، هاد لا فيزيت ولا هاد لابليكاسيون بغيتوها هي لي تابليت، بغيتوها لي موبيل سولمون، بغيتوها لي بيريفيريك، واش بغيتو غير البيريفيريك ابل ايفون ايباد ايبود، ولا بغيتوها هي لي بيريفيريك اندرويد، ولا بغيتوها حنا بغيناها تخدم سور توت لي كاع لي سمارت فون وكاع لي تابليت. دونك غادي نخليو البرومي شوا. داكوغ دونك حنا زدنا دابا الجيروسكوب، غادي نحاولو نمشيو ونزيدو ان اوتر كونترول هو في ار، لو بوطون ديال المود في ار. دونك كليكيو عليه تا هو هنا غيبان لينا زد هنايا، هاد البوزيسيون ديالو هنا فين غيبان في ليكرون ديالكم. انا جو بريفير يكون عندي في هاد البوزيسيون التحتانيه باش مي او ميم طون يكون باين ومي ما يغطيش ليا لا فيو ديالي. نجيو افونسي نديو disponible seulement sur périphérique موبايل باش الا كنا في البراوزر ولا كنا في اورديناتور ولا في اون تابلت ما يبانش عندنا هاد الفي ار، يبان عندنا هي فاش يديتيكتي بانه عندنا سمارت فون، باش حيت سي با لا بين يبان عندنا في الاورديناتور وحنا ما عندنا مع الاورديناتور اني با ايكيبي بجيروسكوب، و نورمالمون ما غنستافدوش منه. بالنسبه ليا هادو هما لي موديفيكاسيون اللي كندير في ستيل. نحاول نرجع لفيزيت ونجي المود في ار، لافيشاج دو كورسور. هاد لافيشاج هو داك لو كورسور هو اللي كيكون واحد لو بوين فاش كدير لو سمارت فون ديالك في الكاسك في ار، كيكون واحد لو بوين او ميليو باش تنتقل من بانوراما لبانوراما باش دير لا فيزيت ديالك اوتوماتيك. حيت فاش يكون لو سمارت فون في الكاسك في ار ما يمكن لكش تحيدو اشاك فوا تكليكي على البوين، دونك كيكون واحد لو بوتي بوين كتفيزي به هاد لي بوين باش تقدر دير لا فيزيت ديالك من بانوراما لبانوراما. دونك افيشاج دو كورسور غنقولو ليه توجور. لا كولور نقدروا نبدلوها بأون كولور باش يبان عندنا الكورسور يبان عندنا واضح شويه. كولور دو ليكون دو مود في ار ما نبدلوهاش حيت نورمالمون في ستيل في المود في ار عندنا بيرسوناليزي، الا بغينا نبدلوها كنبدلوها من هنا. داكوغ دونك غنجيو هنا نبدلو لا كولور
نديوها شويه بلو سيال. داكور. دونك نرجع عاوتاني لا فيزيت نشوفو عندنا بارامتر دو ديماراج دو فيزيت افيك خصنا روتاسيون اوتوماتيك. دونك فاش كنديماريو لا فيزيت الا ما درنا والو كتبان عندنا لا بروميير بانوراما. دونك من الاحسن تبقى كدير اون روتاسيون باش تبقى ليكرون انيمي بحال دابا لونسينا البانوراما وخليناها غادي تبقى كتدير لا روتاسيون اوتوماتيك. دونك هنا لو مود دو روتاسيون اوتوماتيك بغينا واش دير روتاسيون vers la gauche ولا vers la droite. La vitesse de rotation هي 5 degrés par seconde. اوكي. من بعد لا روتاسيون كاينه شارجي البانوراما سويفونت. دونك فاش تكمل لا روتاسيون بحال دابا لا بروميير بانوراما كملت روتاسيون 360 دارت على لونفيرونمون كامل. دونك حنا كنقولوا ليه شونجي هذيك البانوراما دوز اللي تابعاها ابري اون روتاسيون كومبليت. فوالا هنا غادي يتبادر في الذهن ديالنا انه راه هاد لي بانوراما راه عندهم ان اوردر. دونك خصهم يكونوا سيليكسيوني في واحد لوردر باش فاش تكمل البانوراما الاولى يدوز ليا لديك اللي تابعاها بلوردر اللي بغيت انا. دونك هنا عندي واحد الفنتر سميتها اوردر. دونك فاش نحل الاوردر غادي يبان ليا بانه هاد البانوراما هي اللي عندها لو نيميرو 1 هادي عندها نيميرو 2 انسي دو سويت. دونك انا بالنسبه ليا في هاد البانوراما ديال ليكستيريور هادي اون فوا يكمل لا روتاسيون في البانوراما ديال ليكستيريور فاش عندي في الاوردر هنا خصو يدوز البانوراما ديال الكويزين ديال هادي. ولكن انا بالنسبه ليا في لا فيزيت ما خصوش يدوز لا كويزين. دونك اشنو خصو يدير؟ خصو يجي ديريكتومون البانوراما ديال سيجور ديال لو هول دونطري. دونك خصني نهز هاد لو هول دونطري ونطلع به الفوق. فوالا دونك عندي لونطري لو هول دونطري. من بعد جو كخوا كو افون ما يمشي ليا لا كويزين يدوز ليا لا شومبر. دونك لا شومبر خصها تكون في النيميرو 3 ها هي. من بعد لا شومبر خص يكون لا سال دو بان ديالها لا شومبر هادي لا شومبر دي زانفيتي ولا سال دو بان ديالها. من بعد نقدروا ندخلوا لا كويزين ولا شومبر ديال لا بون. من بعد يقدر يدير ليا اون فيزيت ديال لا سال دو بان انفيتي. من بعد نقدروا نشوفوا اش من فيزيت يقدر يجي لهاد البانوراما اللي في السيجور لي اونتر لي دو صالون اوروبيان صالون ماروكان. دونك ها هي عندها النيميرو 8. من بعد يقدر يجي البانوراما يخرج لا تيراس. دونك غادي نجيبو لا تيراس هنا نعطيوها النيميرو 9 وغادي يمشي الدوزيام فيو ديال لا تيراس. عاد يجي يرجع للسيجور يرجع للدوزيام فيو ديال السيجور وغادي يبوكلي اون بوكل ويرجع لا بروميير بانوراما. دونك هذا هو لوردر. دونك الماكسيموم اللي غنحتاجو ليه هو هذا. دونك لا دوزيام بارتي سالات غادي نخليكم باش نصاوب لكم ان شاء الله اون تروازيام بارتي على لا جينيراسيون كومون جينيري اكسبورتي البانوراما 360. دونك موعدنا اون تروازيام بارتي باش نديو ليكسبور ديال بانوراما 360 ديالنا ونشوفوا لي ديفيرون اكسبور HTML5 ou export pour une application smartphone. Merci.